يا خويا يا حزام الظهر، يا خويا يا حزام الظهر، حبيبي يا الحسن نزف قلبك محن. اسمعها أمنيتي يا بعد القلوب يصير الطف وطن وشيد لك صحن. الحسين يكلم الحسن وباب قبلة مرقدي أشوفك، وزايري أول ما يجي يطوفك، خاف البقيع يألمك حبيبي خويا الطفوف وداعتك طفوفك. أعرف بقيعك الله شنو طاري البقيع يأذي، أعرف بقيعك ما علت بيه المنارة بيه المنارة، وعلى القبر شاهد بقت بس الحجارة بس الحجارة. شنو أمنيتك بعد يا أبا عبد الله سولف؟ يا خويا بين الحرمين أشيد قبليك دليلي تفرح بيك، ليش حتى اللي يزور بالفضيل يمر لازم عليك دمع عينه يجي. اتمنى يصبح مرقدك جواري وزوارك الطوف بنفس مزاري، محلاها يا اخويا اذا اشوفك صبح ومسية داير بمداري، افتح عيوني بشوفتك يا روح الحسين يا روح الحسين، اكحل عيوني بقبتك بين الضريحين بين ها يا ابو علي مو بين الحرمين، وين تريد قبة الحسن اذا مو بين الحرمين؟ لو قرب قبتي قبتك نصيرا يا الحنين شبيه الكاظمين، ورايتك خضرا وينكتب معز المؤمنين إمام المتقين. أتمنى لو قبتي قريبة منك، ليش حتى يا خويا بكل وقت أحضنك، يلبيك ريحة فاطمة الزكية ما أريد أبعد يا حبيبي عنك. ش عندك يا خويا بالبقيع؟ ارحم دليلي ارحم دليلي، عليك بنحر طفل الرضيع للطف تجيني للطف تجيني، لما تجيني الكربلاء تجيب وياك لي ابو الباقر علي، والباقر وجعفر اريد يجون بمنزلي انا اشتاق الهلي. يا خويا ولدي وافرح بقربهم ويم ابو فاضل تنمني قببهم، كافي التباعد والهجر ذبحني مشتاق عيني تشاهد الاحبهم، وام البنين الاربعه وام البنين الاربعه انظرها حلمي انظرها حلمي، ترفض صحن على المشرعة لا وتريد يمي وتريد يمي. ما تدري ليش الكربلاء مراقدكم اجيب وظل يمكم قريب، ليش بلكي افرح فاطمة جرح خلي يطيب وتقطع اللحيم، أمنا بعد كافيه لدمعها مو كافي يا أخويا كسر ضلعها، مو أنا وانت كنا يمها نبجي لما رجاها الظالم وصفعها، ظل خدها أحمر من طبيع ظل خدها أحمر من طبيع، شف على خدها لعلى تطلع شف على خدها، وفوقها لازم تنفجيع غربة ولدها غربة ولدها. أمنيتي من هذا العمر يا حسن يا حسن يا حسن، بالطف شاهد لك قبر يا حسن يا حسن.